انا كنت بتفرج على الماتش ده من الملعب. انا النهارده كنت في استاد القاهره. اقسم بالله يا جدعان انا ما هستحمل اتفرج على الموسم الحالي زي الموسم السابق عشان بس نخلص. احنا مصعبين حياتنا بطريقه مش طبيعيه. انا بحس ان الكوره بقت بالنسبه للاهلي كيمياء او فيزياء. الموضوع صعب جدا. اكن النهارده كنت بلاعب ريال مدريد. يا جدعان الموضوع بسيط، والله الموضوع بسيط جدا. انا هقول لك 5 6 نقط مع بعض كده واكد لك ان احنا مصعبين حياتنا مع الفاضي. واحد، انا جايب مهاجم زي بن جديده ب 3.5 مليون دولار او يورو، ده رقم كبير جدا ما يقعدش احتياطي. شايفه يا كابتن عموته وزنه زايد، اشتغل مع بدني بهدوء شديد. طب يا احمد، ما هو النهارده الراجل كان بيلعب بمنصف بكرار. والله يا اخوانا اقسم بايات الله انا نسيت، انا ما حبيتش انزل الحلقه دي. يا جماعه منصف بكرار نجوميته خالص في تاريخه مع دينا مزغرب، وهو بيلعب وينج اصلا، وينج رايت. فانا النهارده ابدا ليه بمنصف بكرار احرقه 60 دقيقه 70 دقيقه في مركز المهاجم؟ يا باشا ما العب وينج مكانه عادي جدا. بس ازاي العب وينج وانا بلاعب طاهر محمد طاهر، كابتن طاهر محمد طاهر، عشان ما يزعلش. انا يا جماعه ربنا رزقني بهدوء شديد، والله بحاول ابقى هادي جدا اهو. انا اصلا اجلت تصوير الحلقه شويه عشان ما نزعقش. بهدوء شديد جدا. انا ربنا رزقني بوينج رايت زي منصف بكرار. وينج رايت. زيزو يلعبها، حسين الشحات يلعبها، عمر سيد معوض يلعبها، محمد عبد الله يلعبها. لو هجيب ترتيب بعد الخامس السادس هيبقى طاهر. ما ينفعش ابدا بيه، مع احترامي لطاهر محمد طاهر. يا جماعه انا طاهر ده الاهلي اتعاقد معاه من 2020، وده كان متباع لنا ان هو ده التعويض لرمضان صبحي. طبعا ده في الكنافه، مفيش الكلام ده حصل صح. موجود في الفرقه عشان هو مؤدب ومحترم وما بيعملش مشاكل وبيتكلم فرنش، مفيش ادنى مشكله، مش ضد الكلام ده خالص. ما لعبش اساسي، ما لعبش اساسي يا جماعه. الناس اقسم بالله النهارده في الاستاد، والله هو طالع وهو كوكا اكننا جايبين جون. مش عشان حاجه، مش عشان هو وحش في ماتش. يا جماعه انا طاهر يعني لو عديت ال6 سنين هلاقي ال6 سنين فاكر 7 لقطات لطاهر، وده بيلعب وينج يعني ده المفروض قريب من الجون، فده مش طبيعي. والجون الثالث بتاع الاهلي النهارده بتاع قفشه يقول لك ان احنا يا باشا باك تو بيزكس. يا باشا الكوره بقت انتم مصعبينها ليه؟ اوفر كوتشنج يعني جوارديولا وكلوب بيلعبوا في دماغكم غالبا. يا جماعه ارجع بالطبيعي. راجل باك اشول زي كريم الدبيس بيلعب في قلب الملعب للمهاجم اللي ساحب معاه المدافع، بيلعب باص سريع بالكعب، بيودي الرقم 10 قفشه، واحد على واحد على الجول بس. لعبه تتعمل في قطاع ناشئين بكسب بيها. ليه انا بحس ان انا بتفرج على النهارده الحياه صعبه، الحياه صعبه قوي. وفعلا اللي مصعب علينا والله كابتن حسين عمود. انا ما بديش احكام نهائيه على مدربين على فكره، ولا بتكلم على حاجه، بس انا بقالي اسبوعين في معسكر اسبانيا بعمل ايه؟ انا ليه انزل النهارده مع احترامي للجميع العب بباك ليفت كريم فؤاد؟ سيبك ان كريم يعني ربنا اصل انا جالي صليبي فعارف، يعني ربنا يعين الراجل على اللي هو فيه. راجل مؤدب ومحترم، وعلى فكره ممكن يبقى كادر اداري في يوم من الايام كويس جوه النادي الاهلي او كادر فني. بس انا ليه اصلا العب بباك ليفت ايمن؟ يعني ليه؟ من قله الباكات اللي في العالم. انا عندي اتنين، عندي كريم دبيس وتوفيق محمد. يا باشا اختار اللي فيهم مريحك انت كعموته ولعبه. انا عايز باك ليفت يلعب برجليه الشمال. هل ده طلب صعب؟ هل فرق العالم في كل دوريات العالم يا جماعه ما عندهاش باك ليفت بيلعب برجليه الشمال؟ احنا عمرنا ما هنعوض علي معلول عشان بس نخلص، ما عنديش مشكله. بس ورحت جبت وراه يحيى عطيه الله، وجبت وراه يوسف بالعمري خلاص، وما توفقوش اللي اتصاب وما نجحش معانا والكلام ده، ما عنديش مشكله. باك ليفت يلعب برجليه الشمال بهدوء. ليه بقى؟ لان انا برضو ربنا رزقني بوينج زي بن شرقي، راجل كورته كويسه مش زي تريزيجيه. تريزيجيه كان بياخد في دماغه كوره تجيله انا هعدل واشوط، عشان تريزيجيه شايف ان هو نفسه كان نجم الفرقه. بن شرقي لا، بن شرقي وينج كويس بيحب يطلع الباك اللي معاه. فلو ده الملعب، لو ده انا هجيب جون هنا الناحيه دي، وده بن شرقي جاي من الناحيه دي هيقطم عايز مثلا هيشوط ولا حاجه، ده كريم الدبيس مكمل عامل اوفرلاب، بن شرقي هيحط له الباص كروس جون، كروس على الارض جون. كريم الدبيس يرجع يلعب مع بن شرقي ماشي مفيش مشكله. انما هنا كريم فؤاد كان بيعمل ايه؟ تيجي له على شماله يقوم عامل ايه؟ عادلها على يمينه، على يمينه يديها لبن شرقي، بن شرقي يرجع لمروان، مروان يرجع لعمرو الجزار، عمرو الجزار يروح لمحمد هاني، محمد هاني يروح لمنصف بكرار. الهجمه باظت، نص ساعه بنقل بوزع لعب. لا الموضوع ما بجد الجون الثالث اكد لك الموضوع فيهوش ابداع. الكوره بسيطه، احنا اللي مصعبينها. جزء بقى من التصعيب اللي برده كان مصعبه علينا كابتن حسين عموته هي الثلاثيه الثلاثيه اللي بدا بيها في نص الملعب. مروان عطيه الوتد اللي ما شاء الله عليه، اللي ما فيش خلاف عليه، اللي لازم يتجدد له برقم كويس، لانه فعلا من زمان ما شفناش لعيب رقم 6 مصري كواليتي كده كويس. ده يبدا اساسي مفيش مشكله. جنبيه بقى انا لعبت مين؟ باتنين تمانيات، كوكا وزيزو. يا كابتن عموته ابوس دماغك، هو زيزو مع احترامي يعني امتى لعب في مركز الثمانيه ده ونجح غير مرتين ثلاثه مع كابتن حسام حسن؟ يبقى زيزو مش 8. انت عايز تنزل، انت عشان زيزو بيجري وبينزل وعنده نفس وبتاع، فانت عايزه ينزل ياخد الكرة ويلعب الناس، مش بتاعته. ومع ذلك هنقعد نجربها شويه لحد ما مثلا فشلت ونبقى نغيرها مفيش مشكله. انا بقى مشكلتي في كوكا.
انا ربنا رزقني بقرشينات حلوين، رحت جبت كواليتي نضيف زي علي محمود. ليه بلعب بكوكا؟ ليه بلعب بكوكا؟ كابتن شوبير قال في فتره ان كوكا بعد ما يعني هو في النادي الاهلي بيميل اكتر، بيحب يلعب اكتر نص ملعب عن انه يلعب باك ليفت. هو انا العب بمزاج اللعيب؟ كوكا احنا شفناك بتلعب باك ليفت كويس، في الباك ليفت دفاعيا كويس، في الباك ليفت مش هجوميا، صح كده؟ تفرض على تلعب مع عندي نص ملعب ليه؟ وده مش حاجه شخصيه بيني وبين كوكا، انا ما اعرفوش ولا اعرف طاهر ولا اعرف اي حد من الناس دي. كوكا يا جماعه وفي الملعب بيبان اكتر، بيستلم غلط في نص الملعب. كوكا اشول صح؟ تعالى بهدوء شديد، كوكا اشول. فلما يجي ينزل هيستلم من عمرو الجزار او هادي رياض، بينزل هو جنب مروان يستلم، بيستلم ظهره للملعب. يعني انا عمرو الجزار بيوصل الكره، انا ظهري جون المنافس في ظهري، فانا بستلم برجلي الشمال ظهر المنافس، باخد كام ثانيه عقبال ما الف وعقبال ما ارفع عيني، ما بعرفش العب لونج باس فبلعب لجنبي. انا ضيعت نص دقيقه في الكلام ده، دي نص دقيقه ضاعت. فكوكا ما عندوش حته نص الملعب دي، محتاج كتير يشتغل على نفسه كتير جدا فيها. وانت شفت في ربع ساعه لما نزل علي محمود بان الفرق. ما بكلمكش ان حتى علي محمود اقوى منه بدنيا او بيخش الصراعات اقوى او عنده نفس اقوى، انا مش هقول الكلام ده عشان كوكا ما يزعلش، انا بقول ان كوكا ده مش مكانك. وانت بتبان شكلك وحش في نص الملعب، بتبان شكلك وحش وانت في نص الملعب واحنا معانا الكوره، عشان تبقى الجمله صح. ما عنديش مشكله معاك في استقبالنا للعب. لو احنا يعني ماتش اهلي واتحاد جده مع كولر لما كوكا لعب نص ملعب، لما انا كنت بستقبل شويه لعب، كان شكلك كويس. انما يا كوكا وانا بطلع بالكوره انت وحش جدا لانه مش مركزك. انا ما اعرفش بقى كنت بتلعبه في قطاع الناشئين او انت حابب تلعبه اكتر عشان تبان اكتر، انا ده مش شغلتي، مش هعلي الترانسفير فاليو بتاعك ولا قيمتك التسويقيه على حساب النادي. يا جماعه انا مش عايز اقول كلام صعب، بس طاهر هو خارج من الملعب وكوكا خارج من الملعب في التبديلين، اقسم بالله جمهور الاهلي بيسقف اكننا جايبين اجوان. فليه انت ليه كابتن عموته مضطرني ابقى متضايق من اللعيب قوي كده وزعلان منه فانتقده قوي؟ يعني ليه ما توصلنيش للمرحله دي؟ فكده انا كلمتك في مركز الباك ليفت اللي انا محتاج فيه واد بيلعب برجليه الشمال عادي خالص مفيش ابداع. كلمتك في توليفه نص الملعب في زيزو، في مروان وزيزو وكوكا، دي فاشله. بس خليك جرب زيزو زي ما انت عايز في المركز ده زي ما انت عايز، بس التمانية اللي جنبه يكون بني ادم بيلعب كوره كويسه وعنده ابجديات المركز. وانا شايف ان علي محمود موجود لحد ما نشوف امام بيه عاشور موقفه ايه. خلاص كلمتك في حتتين. تالت حته بقى اكلمك فيها، كلمتك فيها منصف بكرار. يا جماعه الراجل ده مش وينج، الراجل ده الراجل ده مش مهاجم، الراجل ده وينج. المركز ده يلعب فيه بكرار، يلعب فيه زيزو، يلعب فيه حسين الشحات، يلعب فيه عمر سيد معوض، يلعب فيه محمد عبد الله، السادس بتاعهم يبقى طاهر. ده الترتيب الطبيعي البديهي يعني. انا اصلا ما اعرفش لحد دلوقتي الاهلي ليه الوينج رايت ما يبقاش لعيب بيلعب برجليه الشمال. انا من ام بيرسي تاو اللي هو من سنتين ثلاثه احنا ما بنلعبش المركز ده فشالين نفسنا، بس مع ذلك انا مش هتكلم. طيب بن جديده وزنه زايد، وزنه زايد، العب اشتغل معاه بدني، بس انا مش جايب 3.5 مليون يورو وحاربين على الدكه. وزنه زايد اشتغل على البدني بتاعه، هو بلمسه واحده النهارده اثبت لك ان هو فيرود. واشرف بن شرقي ما كانش احسن حاجه النهارده بس ما فيش مشكله تمام. نرجع بقى لثنائيه الدفاع. بص يا اخوانا، ده رايي يعني ولو انت عندك راي قوله لي في الكومنتات. عمرو الجزار، هادي رياض، احمد بيكهام اللي كان موجود السنه اللي فاتت في الاهلي، كالوشا بتاع انبي، سيرد باك المصري، باهر المحمدي، اتنين سيرد باكات بتوع الاسماعيلي، الاتنين بتوع محمود الجزار، مش عبد محمود الجزار اللي في البنك الاهلي. هيدي لك 10 12 سيرد باك قسما بالله نزلوا كلها شبه بعضها، ولا واحد يستحق ال 40 و50 مليون اللي الاهلي بيدفعهم عمال على بطال. اللعيبه مجتهده جدا، هادي رياض مجتهد وعمرو الجزار مجتهد، بس ثنائيه عاديه. يعني انت لو قلعتهم تيشيرت الاهلي ولبستهم تيشيرت البنك هيلعبوا جنب بعض عادي بنفس المستوى عادي مفيش ادنى مشكله. ولو فتحت التلفزيون وما بصيتش على اللوجوهات ولا تيشيرتات اللعيبه تفتكرهم بيلعبوا عادي في البنك او في المصري او في الاسماعيلي او في اي فرقه عادي خالص. ففي تاني وتالت ورابع، اشرف داري طالما انا اجبرت انه معايا في القايمه وانا ايدته يلعب. ياسر ابراهيم طالما انا منعته او مش منعته، طالما انا قلت له يا ياسر ما فيش فرصه للاحتراف في الشباب يبقى يلعب. عمرو الجزار يجي تالت بعدهم. هادي رياض لحد ما يبطل الاندفاع اللي عنده لانه بيفكرني برامي ربيعه في بدايته يقعد، لازم يقعد. ياسين مرعي مش هتكلم عليه عشان انا مش حاسبه ضمن الناس دي. ده الترتيب الطبيعي للدفاع، مش عشان انا في واحد فيهم اعرفه والتاني ما اعرفوش، والله انا ما اعرفش اي حد، انا بكلمك بمنتهى المنطق. انا النهارده شفت ثنائيه اتنين مدافعين مستباحين في كل كوره، فانا مش متخيل ان تيم زي النادي الاهلي اللي هو اقوى في افريقيا والمفروض يعني معاه فلوس والكلام ده كله بيلعب باتنين مدافعين عادي، هم كويسين مش وحشين بس بتوع اهلي، بتوع بنك اهلي، بتوع مصري، بتوع اسماعيلي، بتوع عادي عادي يعني، سيراميكا،
لو جبت سعد سمير وعنده 37 سنه هيأدوا نفس المستوى اللي هم بيأدوا بيه عادي. الموضوع ما فيهوش اي نوع من الابداع. يعني الملخص اللي عايز اقوله النهارده، انا حسيت ان حياتي صعبه. انا بلاعب انبي الشرقيه، انا بحس ان انا بلاعب ريال مدريد، يعني متاخر بجونين وضايع عليا يعني مضيعين ضربه جزاء، وحياتي صعبه. ليه حياتي صعبه قوي كده؟ هو انا بلاعب ريال مدريد؟ هو انا بقى هقعد كل ماتش في الدوري السنه دي زي السنه اللي فاتت اكنه نهائي كاس عالم؟ مش هعيش بقى. انا الموسم اللي فات ده انا مش هعيشه تاني. عشان نخلص، كابتن عموته باك تو بيزكس، اهدى شويه. انت قعدت اسبوعين بتتفرج في اسبانيا واتفسحتوا وانبسطتوا، معسكر لطيف وجميل، ممكن تفتح نت 10 دقايق هتتاكد من اللي قلته لك. مصطفى بكرار راجل نجوميته في دينا ابو زغرب وينج، لعبه بعد اذنك في مركزه. بن جديده ده مهاجم 3.5 مليون يورو يلعب، وزنه زايد، اشتغل على البدني بتاعه. بن شرقي لعيب كويس، محتاج يشتغل شويه على البدني بتاعه، ممكن ما تعرفش تشتغل عليه في السن ده، بس بن شرقي في اقل مستوياته هيطلع الباك وراه اللي هو الباك ليفت اللي بيلعب برجليه الشمال، هنحس بنوع من الخطوره. نص الملعب بعد اذن حضرتك، كوكا بني ادم محترم ومؤدب، بس بعد اذنك ده مش مركزه. هو في ابجي يا جماعه، لعيب نص الملعب في حاجات المفروض بيعرف يعملها، كوكا ما بيعرفش يعملها، عشان ما نضيعش بس وقت بعضينا. فمروان جنبيه علي محمود لحد ما امام بيه عاشور نشوف موقفه ايه في الدنيا. قدامه عندك عايز تلعب ب 10 بقى، عايز بقى 2 تمانيات، زيزو وعلي محمود. قفشه اللي بيلعب السهل الممتنع، اللي ده بيريحني انا كمشجع اما يبقى معاك في السكواد عادي. في اقطاع عبد الله برضه، اقطاع عبد الله بره لو حبيت تلعبه يبدل مع سفيان بن جديده، ده البديهي. باك ليفت بيلعب برجليه الشمال، باك رايت بيلعب برجليه اليمين، وقدرنا محمد هاني اللي احنا ما عندناش في مصر كلها حد غيره. ثنائيات الدفاع عمرو الجزار وهادي رياض، هم ياسين مرعي، هو بهير المحمدي، هو اي بني ادم في الدنيا. لو هدور على كواليتي في الاهلي يلعب، هو اشرف داري. طالما انا اجبرت ان انا خلاص بايده، ده واخد مكان اجنبي، يبقى يلعب يا باشا. ياسر ابراهيم رفضت احترافه في الشباب، يبقى يلعب يا باشا. انما انا ما اقعدش طول الماتش حاطط ايدي على قلبي كل مرتده فيلم رعب، مش هينفع. كابتن عموته نسيت طبعا حراسه المرمى. انا ما اعرفش ليه في اي حقبه تاريخيه في الاهلي اللعيب اللي بيجي يجدد بيتوه مني في ذهنيا في الملعب. شوبير سيء، والله شوبير سيء جدا النهارده، وحش قوي. الجون الاولاني ده ما يعني ما خلي بالك، لما بكلمك وانا بتفرج من الملعب ما رجعتش اتفرجت على جون في التلفزيون. اما الكره في ايده عادي، الكره سهله عادي. ومع ذلك دي حاجه تاريخيه ان لعيب الجون اللعيب في النادي الاهلي هو بيجدد، تبقى الامور مش احسن حاجه، مفيش مشكله خالص. معلش بقى لو طولت عليك، بس حاولت اصورها اكتر من مره بهدوء من غير ما اتعصب. انا مش هعيش موسم السنه اللي فاتت يا كابتن عموته. اتفرج على الفرقه تاني، شغل مع محللين ادائك تاني، الصفقات الجديده اللي جت للنادي الاهلي، عندك القدره ترجع لماتشاتها القديمه مع انديتها، تعرف كانوا بيعملوا ايه، وتستخدم الاستخدام الصحيح لكل لاعب. حضرتك في مشكله في ده شويه، والله هنزلك حلقه حلوه جدا على منصف بكرار في مركز الوينج مع دين المزغرب، كان بيعمل ايه ومستواه كان عامل ازاي. 3.5 مليون يورو هيترموا على الدكه زي بن جديده، ما مش هتاكل عيش.